هنيئا لاصحاب الشيكات بدون رصيد. هذا العرض درتو لكم الدولة خصيصا لكم، الناس اللي تراكموا عليهم الشيكات بدون رصيد، لاصحاب الشركات الذاتية والمعنوية، دارت لكم عرض ديال التخفيض في القيمة ديال الغرامة اللي ولات 1.5% اللي غادي تستافدوا منها. هذا العرض دارتو الدولة بعد اجتماع مع رئيس الحكومة باش تنفذ هذا القرار، باش جميع الناس اللي تجمعوا عليهم بزاف ديال الشيكات بدون رصيد يستافدوا من هذا التخفيض باش يسدوا كاع عليهم للدولة لدار الضريبة. هذا العرض كاينين فيه des conditions باش تستافد منه. الشرط هو خصو يكون عندك الشيكات قبل من 2024 غادي تستافد من هذا العرض. كاين الشرط الثاني هو بالنسبة للاشخاص الذاتيين، les personnes physiques، غادي يستافدوا من تخفيض في حدود 10000 درهم، بينما الاشخاص المعنويين، الشركات، غادي يستافدوا في تخفيض في حدود 50000 درهم. هذا العرض دارتو الدولة غير باش تسهل على جميع الناس اللي تراكموا عليهم بزاف ديال الشيكات يستافدوا من هذا العرض ديال التخفيض. هذا التخفيض حاليا كاين في دار الضريبه، اي واحد عنده شي شيكات مجموعين عليه يتجه لدار الضريبة او ال trésor باش يخلص كاع المستحقات اللي عليه ويستافد من التخفيض ديال 1.5% على جميع الشيكات. كما قلت كاينين des conditions، ما يفوتش 50000 درهم بالنسبة للشركات الكبار، بينما الاشخاص الذاتيين ما يفوتوش في القيمة ديال الغرامة 10000 درهم. كنتمنى تكونوا استفدتوا من هذه المعلومه، واي واحد معني بالامر يتجه القباضه باش يقوم او يدي داك الشيء اللي عليه. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.